شركة ابل اسهل شركة طلع من وراها اخبار فعليا. طلعوا ايربودز ماكس وشيء جديد، وبرضه قاعدين يسأل الناس انتوا تستخدموا الدبوس اللي في العلبة او لا. وسامسونج اللي يمكن يتبعوا ابل في بعض الممارسات عام 21. الله يستر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من اخبار اول باول في التقنية والعلوم. ابدأها اول شيء بشركة LG اللي اتخذت قرار مختلف تماما عن سابق عهدها بانه تحاول تودي البزنس حق الجوالات متوسطة وفئة الدخول الى احد الشركات الاخرى، انهم زي ما يسووا وايت ليبلينج، فتنزل الاجهزة هذه باسم شركة ثانية تشتري حقوق هذه الاجهزة، وبالتالي شركة LG تكون اتخذت منحى مختلف تماما للبقاء على كيان الجوالات وانتاج الجوالات. هم ينتجوا تقنيات وايضا هم مزود كثير من القطاع كثير من الشركات، ولكن انه الجوالات حقات فئة الدخول حقتهم والفئات المتوسطة تصير باسماء شركات ثانية. هذا الامر اللي ما توقعنا يصير بشكل رسمي. وما ننسى انه LG صنعت اجهزة مهمة جدا من اجهزة جوجل زي البيكسل وغيرها، وشركات اخرى تعاونت معها LG في انتاج اجهزة جدا رايقة. فان شاء الله ان الوتيرة هذه ما تستمر ونلاقي انه شركات نفس الجوالات وتقنيات الجوالات يبدأوا يحولوا إلى عملية الوايت ليبلينج، وضع نقدر نقول الماركات البيضاء، أو أنهم جهازهم يكون بمسمى شركات ثانية تأخذ الاسم ومنه تصير هي تتحمل مسؤولية التسويق والشهرة وكل شيء لهذا الجهاز، بدل ما يكون الحمل كله على LG. موضوع شوي يخوف. مايكروسوفت ومنصة اكس كلاود للألعاب السحابية ستتوفر على نظام الاي او اس والايفونات والايبادات، ونتكلم على ربيع عام 2021. نفس اكس كلاود في طور البيتا وقاعدين يستخدموه مجموعة من المستخدمين، والاشتراك حق الجيم باس يشمل الاكس كلاود، وبالتالي كمية التجارب جدا كبيرة في الدول اللي تم اطلاق اكس كلاود فيها. هل هذا المستقبل هو الأكيد للألعاب والمنصات السحابية؟ أبدا ما أظن، ولكن يظل هي تجارب من مايكروسوفت لاستباق الأمر في المستقبل. ما عندهم الإكس بوكس سيريس إكس، واحد من أقوى الأجهزة حاليا، فأكيد 6-7-8 سنين بعدين نشوف شو يصير في اللعب السحابي. ThinkPad X1 يتم اطلاقه رسميا في المملكه العربيه السعوديه، واول كمبيوتر بشاشه تنطوي عندنا هنا بشكل رسمي. من خلال الاطلاق تم اعلان التفاصيل حق توفر النسخ الاولى اللي بتحمل شبكات ال4G، وايضا نسخ لاحقه بتحمل دعم شبكات ال5G، وسعر يصل الى 15,000 ريال تقريبا. فنعم نتكلم على جهاز جديد بتقنيه جديده عندنا في المملكه العربيه السعوديه، بيتوفر على موقع اعمال هب، وهم اللي قاعدين يبيعوا الاجهزه البريميوم حقات نفس لينوفو في المملكه. تستمر الاشاعات لتاكيد انه حيكون في نسخه مخففه من الزي فولد من شركه سامسونج، بل ايضا حيكون في نسخه ثانيه من الزي فليب، ويمكن نسخه ثالثه تحمل النسخه المخففه، وكذا تكون سنه 21 تحمل 4 اجهزه شاشات قابله للطي من شركه سامسونج، ناهيكم عن الشركات الاخرى اللي بتطلع نفس التكنولوجيا هذه على اجهزتها. وملاحظين وصلنا الى اللابتوبات بالشاشات اللي تنطوي، فواضح انها بتكون سنه 21 سنة رايقة في التقنيات، أيضا في التعديلات على نطاق الأسواق. وش الشيء اللي يجي في الصندوق وش لا، بجيكم في الخبر. ولكن أول أتكلم على سامسونج وتسريبات تفاصيل أكثر لكاميرا الS21. فنتكلم على النسخة العليا من الS21 تحمل 4 كاميرات، 2 منها تيليفوتو، وكاميرا أساسية 108 ميجا بكسل قدرتها، وكاميرا اللي هي ألترا وايد العريضة جدا بوجود حساس الليزر وحساس الأشعة وأيضا إضاءة LED. نعرف أنه الجوال حيحمل قدرات عالية بالكاميرات، ونعرف مع أيضا نظام أو واجهة التشغيل ال1 UI نسختها الثالثة الجهاز المفروض يقدم تجربة مختلفة للمستخدمين. يظل السؤال الأكبر، هل بيدعم القلم أو لا؟ بيكون القلم شيء ثاني تشتروه معاه أو لا؟ هذا الأمر بينكشف مع المؤتمر اللي متوقع يكون في منتصف شهر يناير لعام 21 بإذن الله. وأيضا في مؤتمر ثاني لسامسونج، ولكن هالمؤتمر تابع لنفس معرض CES. ذكروا معرض الإلكترونيات اللي يصير كل سنة، معرض CES Consumer Electronic Showcase أو استعراض الإلكترونيات لنفس المستهلكين. هذا المعرض في العادة يكون في لاس فيغاس، وشيء مرة ضخم، أقعد فيه 4-5 أيام نغطي محتوى ونجيب لكم آخر الابتكارات. عام 21 فيكون في المؤتمر أكثر افتراضي، فالشركات أكثرها بيكون مؤتمراتهم أونلاين للأسف، وبالتالي ما في روحة ما في جاية. ونعرف أنه كمية الابتكارات اللي بتطلع بتكون مجدولة على أخبار صحفية توصلنا بالبريد الإلكتروني، وبيجيكم الخبر بهالأخبار أول بأول.
وسامسونج مؤتمرهم في CES يكون عن ايش؟ يكون عن الشاشات حقت الكيولد بأجيالها الجديدة، تقنيات المرئيات، وبالتأكيد تقنيات الصوتيات من ساوند بار وغيرها اللي يطلع فيها سامسونج في هذا المؤتمر كل سنة، ومنها نعرف الطريق للأمام مع تقنيات الشاشات من سامسونج كيف حيكون لباقي السنة. ونجي للإشاعة الكبرى بإزالة الشاحن من سلسلة S21 القادمة. نعم، تقارير توضح انه ما حيكون في شاحن موجود في علبة الجهاز حق سامسونج الجديد، بل ايضا سلك السماعة او السماعة السلكية ما حتكون موجودة، يظل في احتمالية استبدالها بسماعة لا سلكية. وهنا نعرف انه حتكون يا الجالكسي بادز بلس، يا حتكون الجالكسي لايف، او حتكون الجالكسي الجديدة اللي يطلعوا فيها نفس شركة سامسونج. وبالتالي يعلنوا عن سماعة جديدة ويتم شملها في العلبة. ان لم يتم شملها في العلبة حتكون مع باقة الطلب المسبق زي ما صار السنة دي والسنة اللي قبلها. وأيضا نعرف أنه في توجه كبير يشبه توجه أبل في إزالة محتويات الصندوق. وعلى فكرة أبل واضح أنها قاعدة تفكر وتسوي مراجعات أخرى في قرارات يمكن تصير في أرض الواقع وتزال قطع أخرى من العلبة. لا بجيكم الخبر، صلى على النبي. بس قرارات سامسونج السنة القادمة بتكون حتمية مع تقبل الناس للأجهزة الجديدة وقرارات إزالة الشاحن من العلبة. ويظل الشيء الكبير اللي قاعد أتكلم عليه، إذا أنتم يا شركات تبغوا تحموا نفس البيئة وتقولوا إحنا نشيل هالشواحن عشان البيئة مو عشان الأرباح، إذا على الأقل سنوا قانون يستمر على الكل وينطبق على الكل من صناع الاكسسوارات لصناع الأجهزة. وهذا القانون وبكل بساطة يقنن إنتاج هالشواحن، لأنه أنتم لما تشيلوا الشاحن من علبة الجهاز غيركم تيجي شركات صينية وتبتكر أجهزة شحن لليل فتعوض الكمية اللي انتوا وفرتوها بكميات مو طبيعية علشان يبيعوا أكثر للناس. فهذا ما هو بأمر طبيعي ولا أمر حسن أبدا. فأنتوا اللي قاعدين تتفرجوا وش رأيكم حبايبنا؟ وش رأيكم بهذا القرار؟ هل بالفعل قرار كويس أو بالفعل لازم يكون في قانون؟ انتقل الحين لشركة ابل وابدأها باطلاق الايربودز ماكس، سماعاتهم الجديدة اللي فوق الاذن، وهالسماعات اللي كنا نتوقع اسمها حيكون الايربودز ستوديو. عرفنا ايضا انه سماعات الايربودز ماكس حتكون بسعر يصل الى 2500 ريال، وايضا امامكم الاسعار بالعملات الاخرى، سويت كأنها مراجعة. وبالتأكيد السماعة هذه تيجي مع كيبل شحن وبرضه حافظة لنفس السماعات. سماعة فيها 9 ميكروفونات، هالميكروفونات 6 منها مخصصة لعزل الضوضاء، واثنين منها متعاونة الاستخدام حقها، وواحدة مخصصة للأوامر. ونعرف أن السماعات بتجي بأكثر من نمط استخدام وتكون متوافقة مع كل أجهزة آبل المختلفة مهما كان النظام حق الجهاز. يظل في علامة استفهام كبيرة حول دعم نفس السماعة على المنظومات الأخرى من أندرويد وويندوز وغيرها من الأجهزة، وهل حيكون في تطبيقات للاستفادة من الأكتيف نويز كانسليشن أو لا. تصميميا السماعة مختلفة، وأيضا لما نتكلم على وجود التاج اللي تعودنا نشوفه في ساعات آبل في أحد السماعات فوق، نعرف أنه في مبدأ مختلف في التصميم. وفي أيضا زر حيتمم مسألة عزل الضوضاء أو الصوت المحيطي اللي يخلي السماعة رايقة في الاستخدام، سواء أنتم قاعدين مع الناس أو أنكم تبغوا تنعزلوا براحتكم. فنشوف الإطلاق الرسمي حقها ونتكلم على نص الأسبوع الجاي إن شاء الله توصل السماعات ومنها تشوفوا التجربة الكاملة، وفي العادة تكون على سناب وعلى انستغرام ستوري، فخليكم مترقبين بإذن واحد أحد. شركة آبل أرسلت بعض الاستفتاءات لبعض المستخدمين في أسئلة توضح أنه في أفكار قاعدة تدور براس آبل وتبغى تشوف آراء المستخدمين على هالأفكار. فمثلا شركة آبل سألت في نفس الاستفتاء: هل أنتم تستخدمون سلك السماعة المشمول في العلبة أو لا؟ لا ننسى أنهم شالوا الشاحن وشالوا السماعة السلكية وخلوا فقط سلك الشحن. فالحين يسألوا: هل أنتم تستخدموا هالسلك الشحن أو لا؟ وأيضا سؤال ثاني: هل تستخدموا الدبوس اللي يجي مشمول في العلبة أو لا؟ يمكن آبل تفكر تشيلهم، ما أدري، تخيلوا أنتم تجيكم جوال بكيس. وأيضا لو تكلمنا عن أسئلة أخرى عن نفس تقنية الفيس آي دي، هذا الأمر مبشر بالنسبة لي الخير. يمكن يضيفوا مع الفيس آي دي البصمة، واللي شفناها بأداء مرة ممتاز مع الآيباد إير لعام 2020، وأسئلة أخرى مختلفة. هل هذا الاستفتاء يعني أنه آبل قاعدة تفكر واقعيا في دول مختلفة في العالم اللي ما فيها قانون يمنع إزالة أشياء أخرى من الصندوق أنهم يطبقوا إزالة الأشياء الأخرى من الصندوق، يخلوا فقط الجوال موجود أو لا؟ ننتظر ونشوف. ما أقول لكم سنة 21 في التقنية سنة مختلفة. لو قاعد أضبطكم الأسبوع الماضي والجوالات بترخص، طلع بترخص مو على الفاضي، بيشيلوا أشياء من العلبة. إن شاء الله يا رب العالمين ما نوصل لجوال ينعطى لنا كذا فكك ويقول لكم أوكي
هذا الكتالوج حق التركيب وهذا الجوال، كنا نشتري بيضة كندر. آخر خبر عن باستن داينامكس، الشركة اللي تعودنا منها بروبوتات تخوف وتجيب كوابيس. هذه الشركة قاعدة تواجه مشاكل داخلية بمسألة المستقبل. هم عارفين أنهم قاعدين يسووا تقنيات رهيبة ممتازة، روبوتات تسوي أشياء ما حد توقع الروبوتات تقدر تسويها، ولكن وين بتستخدم؟ هنا نعرف أن الشركة قاعدة تواجه صعوبات في مستقبلهم على إيجاد أماكن فعلية تستخدم هذه الروبوتات، وبالتالي تكون الروبوتات تنباع يبغوا يجيبوا بزنس. يعني هم بيطوروها وبس من أيام ما نفس المشروع مع MIT وجوجل والتاريخ حقه إلين الحين، والشركة تبغى تعرف شلون تضبط الروبوتات هذه وتعرف كيف تبيع هالأجهزة. وفي استحواذ يمكن قريبا يصير بشكل جدا كبير بين هيونداي وبين نفس باستن داينامكس، وبالتالي شركة السيارات وتقنيات الآلات هيونداي حيكون عندهم أيضا تقنيات روبوتات، ويمكن في المستقبل تلاقي نفسك وقفت السوناتا حقتك ويركض منها روبوت، يركض هذا الروبوت يروح يسوي لك حاجة ولا شيء، يروح يجيب لك موية. ما أظن يعني تاخذ روبوت $40,000 عشان يجيب لك موية، شيء يخوف صح؟ يعني لحظة، شركات قاعدة تشيل الشواحن والأشياء من علب الجوالات، وشركات ثانية يمكن تجيب لنا روبوتات تجيب لنا كوابيس. إيش الشيء اللي قاعد يصير يا جماعة؟ نهاية الحلقة، كل حلقة أتمنى إنه نهاية أسبوع تكون جميلة على الجميع. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد. هنا أقدر أقول لكم بدكم تروحوا تشوفوا الفيديو اللي فيه مجموعة إكسسوارات، كيبوردات وألواح مفاتيح، منها تقدروا تتخذوا قرار على جهاز يساندكم في إعطاء المعلومات حقت الشكاوى والاعتراضات على شركات اللي تكلمت عليها في الحلقة ذي. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.